بكل الخير والرضا دوما بيتجدد اللقاء مع حضراتكم. خلونا شوية نبص بشكل أكثر تركيزا على المشهد كله. أنا عارفة أنه ناس كتير معنية أنه بكرة أول شهر شعبان، كل سنة وحضراتكم طيبين، وأكيد هندخل لبيوتنا ولشوارعنا ولكل مشهدنا الداخلي، لكن مهم قوي ان احنا واحنا داخلين جوه نبقى واخدين بالنا بره الدنيا فيه بتتحرك ازاي. علشان كده تعالوا مع بعض بسرعه كده في بين السطور نشوف المشهد فعليا على الارض شكله ايه. تقريبا عندي مثلث كبير على كل ضلع فيه قوه، القوه دي لها ما لها وعليها ما عليها. يعني لو قلنا ان كل قوه منها هتسعى علشان تحقق مصالحها، تبسط سيطرتها سواء بالمال أو المصالح أو السلاح، فنوصف الضلع الأول في المثلث عليه روسيا والصين، ودول أكيد عارفين سكتهم كويس وعارفين إنهم مش ممكن يقبلوا في الكعكة الجديدة بتاعت سايكس بيكو 2 إنهم يطلعوا بإيديهم فاضية زي ما اتلسعوا قبل كده في سايكس بيكو 1. علشان كده لازم ناخد بالنا واحنا بنبص على الضلع ده. طيب الضلع الثاني بقى من اضلاع المثلث لن يعني يكون هكذا فارغ، ده الضلع الامريكي اللي في ظهر اوروبا او قدام اوروبا، ودول كمان مش راضيين يسلموا بهدوء ولا يفرضوا ان الدنيا كلها واخده بالها منهم وعارفه هم هيشتغلوا ازاي. طيب لو الضلع الثاني ده كمان واخد باله ان اللحظه لحظه التقسيم اللي هم بيتخيلوا انهم يقدروا يكسبوه زي التقسيم الاول بتاع سايكس بيكو 1، فالدنيا هنا بتقول ان الحسابات غريبه جدا. علشان كده عايزه اقول لحضراتكم ان يعني اذا كان النفوذ والقوه في الاقتصاد الصيني والسلاح الروسي، فعلشان كده سوريا مش مجرد وضع، مش مجرد ارض، مش مجرد حاله، سوريا هي عنوان مهم وتقيل لحرب بارده على مناطق نفوذ استعماريه بين الكل. طيب الضلع الثاني ده اللي امريكا فيه وبريطانيا، وامريكا وبريطانيا معاهم اوروبا، اللي جروا فيها فرنسا علشان يكسروا بيها وحدة الاتحاد الأوروبي، اللي اتفقنا من يوم خروج بريطانيا إن ده الإنذار الأول، وخروج فرنسا ودخولها في ضربة سوريا ده الإنذار الثاني لبداية فك الاتحاد الأوروبي. الضلع ده بقى فيه كل الحاجات اللي ممكن تتخيلوها. من إيه؟ من فكرة صناعة الخرائط بالتغيير المباشر، من فكرة استغلال صناعة صورة واهمة وكاذبة، لأن دول بتوع السوشيال ميديا وخط الفايبر. علشان كده أمريكا وهي واقفة بترامب في المقدمة ومن وراها أوروبا، بس الفكرة هنا بتخلينا طول الوقت نبص ما بين تفاصيل كتيرة ونعمل مفاضلة ما بين هل التغيير ده بيقول تثبيت أوضاع قائمة بالفعل، ولا عندهم طموح هذا الضلع لتحريك الأوضاع في المنطقة والعالم. علشان كده تعالوا نتخيل مع بعض إن كل الأمور اللي بنتكلم فيها دي، سواء في الضلع بتاع روسيا الصين أو الضلع بتاع أمريكا بريطانيا فرنسا وأوروبا، التداخل الكبير ده كله لو قلنا إن ربنا يعني مساعدنا كتير قوي إن احنا ناخد بالنا فيه من أكتر من زاوية. على سبيل المثال فرنسا اللي فجأة في يوم وليلة قررت إنها جزء من مشهد عسكري موجود، زي ما لفت نظرنا الأستاذ أسامة الدليل لو حضراتكم فاكرين. ماكرون يطلع يقول وهو مضغوط جدا في مقابلة عمرها ما حصلت منذ تولى مهامه منذ أكثر من عام ونصف. ماكرون طلع لمدة ساعتين في الإعلام الفرنسي علشان يقول بعض الرسائل، لأنه عنده مشاكل اجتماعية حقيقية وعنده المشكلة السياسية، فيكلمنا على أنه هو اللاعب الوافد، اللاعب الاحتياطي اللي دخل الملعب، هو من أقنع ترامب أنه يجب أن يستمر في سوريا. فالمسألة تاخد ملامح غريبة جدا. Manuel Macron, vous parlez de ce point. Les Russes, regardez l'histoire des dernières années. Lorsque vous définissez des lignes rouges, qu'ils viennent les tester,
et que rien n'est fait pour les faire respecter. Leur discours est clair et leur propagande l'est tout autant. Ils disent ces gens de la communauté internationale, ils sont bien gentils, ce sont des faibles. Moi j'avance, je vous protège, j'enfreins toutes les règles, mais j'avance. علشان تاخدوا بالكم ان الضلع ده، الضلع الامريكي البريطاني الاوروبي مرتبك، والحكايه جت بسرعه جدا وفيها تفعيل سريع، لانه عايزين يروحوا يضغطوا في نقاط بعينها، ربما تكون القمه العربيه واحده منها. الكلام اللي قاله ماكرون اترد عليه بسرعه جدا من البيت الابيض، اللي فورا طلع بيان ضد ما تحدث به ماكرون. فالبيان بتاع البيت الابيض يتكلم ويقول انه البيت الابيض يرد على ماكرون ويؤكد نية ترامب سحب قواته من سوريا. طب احنا هنا هنصدق ماكرون الوافد اللي هو اللاعب بالوكالة ولا هنصدق ترامب؟ علشان كده المشهد اللي قدامنا ده مشهد مهم قوي، لازم نكمله ونشوف بقية الحكاية، لأن أمريكا وعلى لسان المتحدث باسمها في مجلس الأمن كمان قالت إن هي بترفض، بتفكر وتفرض عقوبات على روسيا. طب المشهد ده واخدنا لحد فين؟ لدرجة إنه مشهد أمريكا ده اللي احنا متفقين إنه أمريكا بتمر بلحظة مهمة جدا اسمها لحظة تحول في القوى الدولية، لحظة تحول في الحضور الأمريكي. علشان كده كان لازم يبقى على رأس الإدارة في أمريكا شخصية بتشبه ترامب، شخصية شكلها أمريكاني بحت، أمريكاني تقليدي، وهذا الأمريكاني التقليدي لازم يبقى كاوبوي ولازم يبقى بتاع ماني وده اللي يهمه، ويبقى ما عندوش يعني حنكة السياسة، علشان يبقى في مبرر لإزاحته والبدء في عهد جديد. وسجلوا الكلام ده، ترامب ما هوش صدفة ان يبقى موجود، وما هوش علشان ضعف هيلاري، لكن ترامب موجود في هذه الإدارة تمهيدا للتحول في النظام العالمي القادم. علشان كده كمان جيمس كومي المدير السابق لمكتب التحقيقات الاتحادي الأمريكي اللي أقاله ترامب في مايو 2017 يطلع في هذا المشهد تحديدا على محطة أمريكية لديها مشاهدة عالية في الداخل الأمريكي ABC، ونشوف إزاي يتكلم على ترامب. أنا لا أصدق أنه غير كفء عقليا أو يعاني من العته. هو شخص لديه ذكاء أعلى من المتوسط ولديه دراية بما يجري حوله. لا أعتقد أنه غير لائق طبيا لأن يكون رئيسا، أعتقد أنه غير لائق أخلاقيا لذلك. وهنا هو بيدينا المفتاح. المسألة انه بينبهنا للكلمة الخطيرة اللي كتبها ترامب في 2015 واللي قال فيها انه هو سعيد قوي ان الناس تشوفه شخص يبدو منفعل وغير مبالي ولا يعبأ بالسياسة ورد افعالها، علشان هو بيحب محدش يعرف عنه حاجة. وبالتالي لما يطلع كومي ويقول بلاش نصدق ان هو بيعاني من الزهايمر مبكر، يبقى بيلفت نظرنا ان الدور اللي بيلعبه ترامب هو دور ضمن ادوار الاداره الامريكيه، مش تغريد خارج السرب. يعني هو مش بيشتغل بمفرده ولا عنده خلافات مع اليمين والشمال، دي عمليه توزيع الادوار. بدليل ان ترامب نفسه رد على كومي في على تويتر وقال بشكل مباشر المخادع جيمس كومي يفتقر للذكاء، وهيسجل اسمه كأسوأ مدير لمكتب التحقيقات الاتحادي في التاريخ إلى حد كبير. دي الحكاية واضحة بقى، ده في محاولة تصدير إن الإدارة الأمريكية منقسمة وإن هي ليست في حالة وحدة، ليست إدارة وإنما إدارات، وإن هي عندها فجوات علشان يبدأوا يصطادوا في الفجوات دي دول أو أشخاص أو ممولين جدد. علشان كده الإدارة الأمريكية ما بتشتغلش صدفة، ولا المشهد اللي قدامنا ينفع نتعامل معاه بهذه السطحية. طيب،
في الطرف ده بقى لازم ناخد بالنا كويس قوي في الضلع ده بتاع المثلث اللي فيه ترامب واللي فيه امريكا يعني، واللي فيه بريطانيا ماي، واللي فيه ماكرون، واللي ربما يجر معه دول اخرى من اوروبا انتظارا لنتائج الاجتماع الذي يحدث الان في بروكسل في حلف الناتو. مهم جدا نفهم الكلام ده، علشان كده الطرف ده او الضلع ده من المثلث عنده زائده دوديه اللي هي ما عادش لها وظائف، لكن بيتم اللعب بيها. ممكن تعمل مغص وندخل المستشفى ونشيل الزائده الدوديه بفتح بطن وعمليه كبيره، لكن ليها ادوار. الزائده الدوديه دي هي تركيا، وتركيا اللي بتتحرك زي ادوات الاداره الامريكيه بالظبط. يعني زي ما شفنا كومي طالع يتكلم، وزي ما شفنا ماكرون ويرد عليه ترامب وكأن ماكرون مش رئيس، وكأن اللي قاله ده هو ما عندوش فكرة عنه. علشان كده في اللحظة دي تركيا هي كمان ما كدبتش خبر وقررت تعلي الدوز وتلعب. فطلع نائب رئيس الوزراء التركي رد على طول وقال إن مواقفنا مختلفة مع الروس وإيران. على إيه مختلفين؟ في إيه؟ في وحدة الأراضي السورية اللي هي فكرة التقسيم يا مصريين اللي إحنا طول الوقت واقفين في وشها. علشان كده كان مهم قوي نعرف إن عقل الدولة الاستراتيجي وهو بيرتب ثوابت وأولويات الدولة المصرية في حضور كل اللاعبين بتوع الإقليم العربي وحضور ممثل الاتحاد الأوروبي. موجريني كانت حاضرة وكل النماذج اللي بتحضر بشكل بروتوكولي لما يرد استباقا لهذا التصريح، لأن لو رتبناهم بالتواريخ هنلاقي الرئاسة المصرية العقل الاستراتيجي لهذه الدولة، دولة حضارة 13,000 سنة، بيرد وكأنه كان يعلم أن تصرفات أردوغان على لسان نائب رئيس وزرائه ستتحدث عن التقسيم. وهناك دول إقليمية تهدر حقوق الجوار وتعمل بدأب على إنشاء مناطق نفوذ داخل الدول العربية وعلى حساب مؤسسات الدولة الوطنية بها. إننا نجتمع اليوم وجيش إحدى الدول الإقليمية متواجد على أرض دولتين عربيتين في حالة احتلال صريح لأراضي دولتين عربيتين شقيقتين، وهناك اجتماعات تجرى لتقرير مصير التسوية وإنهاء الحرب الأهلية الشرسة التي أزهقت أرواح ما يزيد عن 500,000 سوري بدون مشاركة لأي طرف عربي. الضلع الثالث أخباره إيه؟ ضلع عليه الصين وعليه روسيا وضلع عليه أمريكا وبريطانيا وفرنسا. الضلع الثالث هو الضلع الأكثر سخونة، اللي الحقيقة هو ضلع المفعول به، لأنه المنطقة العربية مع كل الأسف، المنطقة العربية اللي كل ده بيحصل على أراضيها، المنطقة العربية اللي التدخل فيها التركي موجود في سوريا والعراق وربما يمتد لأماكن أخرى، الأرض العربية اللي العرب فيها بيخدموا على أجندة تريزا ماي سواء بالاستثمارات أو بالقواعد العسكرية، الأرض العربية التي لم تكن للحظة واحدة تستشعر الخجل أنها ليست جزء من الحل للمشهد السوري، وإنما هي جزء من صناعة الأزمة إن لم تكن اليد الطولة لصناعة الأزمة، ليس في سوريا وحسب وليس في العراق من قبل وحسب، وإنما في ليبيا واليمن. علشان كده الموضوع يستحق إن احنا نقف عنده في تفاصيل كتيرة. وخلوا بالكم المثلث فيه ضلعين بيعملوا كسارة بندق كده على ايه؟ على منطقة اللي الكل سايبها تبقى سايلة وتبقى سهلة الكسر الا انتوا ظهير الدولة والشعب ده بقيادتكم، انتوا اللي قادرين تتحملوا التحول الاقتصادي والضغوط، انتوا اللي قادرين تاخدوا بالكم علشان عقلكم
بتركيبته الحضارية بيقدر يتعامل مع المشاهد المتعددة. لكن الناس اللي لسه خبرتها بنت 50 سنة و20 سنة، اللي هو مش أرقام في عمر الدول، بتتعامل مع الحاجات بالحتة. السياسة ما ينفعش نتعامل فيها بالحتة، واللي عايز يتعامل بالحتة لازم يبقى عارف إنه مش بعيد لا عن مشهد العراق ولا عن مشهد سوريا ولا عن مشهد ليبيا ولا عن مشهد اليمن ولا عن مشهد الصومال. واللي بيراهن ان صناعة العدو في الاقليم ممكن تعمل عملية اشغال فيبقى العدو ايران ويبقى الحشد لاهدار موارد الاقليم بعيدا عن مصالح شعوبه في مواجهة الحضارة الفارسية وايران، اعتقد ان مفروض كلنا نرجع نراجع عندما لعب الغرب لعبته الحقيرة في هذا الإقليم ودفع بالعراق الشقيق وقت أن كان جيش قوي، اقتصاد قوي، رقم صعب في الإقليم، دفع به في مواجهة مع إيران. لهؤلاء أقول وأقولها صادقة من قلب ظهير دولة 3/7 لكل هؤلاء: من الذي كسب في الحرب الإيرانية العراقية ومن كان الخاسر؟ على الجميع أن يعي ليس فقط ما بين السطور وإنما ما فوق السطور. تفاصيل تستحق أن نطرحها على المتخصصين بعد الفاصل مع الكاتب الصحفي والخبير الاستراتيجي باسل يسري.